السلام عليكم، مرحبا بكم جميعا من أي بلد دون استثناء. شكرا لكم. دائما غنبقاو في المستجدات وفي الإجراءات القانونية للهجرة إلى كندا. غادي نتكلم لكم على واحد البروغرام، هذا موبيليتي انترناسيونال اي بروغرام دي ترافايور étrangers temporaires. غتقول لي علاش غادي نتكلم لنا على هذا اليوم؟ غادي نشرح لكم علاش مهم بالنسبة للناس دائما فيهم شروط وعندهم رغبة في الهجرة إلى كندا. هذا فيه ما يتقال، ولكن كيف كتشوفوا هذاك يخاطب الناس الأجانب. أنا راه في لو سيت غوفرنمونتال دائما نترجع باش دائما خصني، لأن كنشوف بعض المرات خص دائما الإثبات وخصنا نأكدو وخصنا نعطو اليقين. أنا ما مولفش بهاد صراحة، غير معتاد أن أي كلام خصك تعطي الدلائل، ولكن أنا أساير، ما كنعممش شي وحدين الله يهديهم وصافي. دائما كنقول خذ المعلومة، عجباتك خذها، ما عجباتكش بون تي كونتيني طون شمان، كيف كنقولوا بالفرنسية تكمل سيرك، لأنك غير ملزم. هذا مهم بزاف، لأن فيه تكلمت لكم في واحد الحلقات على فيزيتور كوميرسيو، الزائرين الاقتصاديين، ولقات شي ردود شي تفاعلات. قلت لكم أنه ممكن تشتغل بلا بيرمي ترافاي، وممكن تجي فيزيتور يعني سائح. هي راه ماشي سائح، كندا مني كتدخل كتسمى افيك ان بيرمي فيزيتور تومبورير، ان بيرمي تومبورير. شرحتو. وعندي لكم واحد القضيه، بالنسبه نعطيكم واحد القضيه مهمه بالنسبه للناس اللي عندها الامكانيات. ماشي امكانيات تكون عندك $1,000,000، المهم امكانيات يعني موظف ولا تكون عندك افير ومش حاجه وحصلت على اقامه. نعطيك طريقه اخرى باش تجي لكندا قانونيه، دائما بالقانون. شوفوا معايا الله يخليكم. انا في الموقع ديال الهجره هذا لي زارتيكل، البرامج القانونيه ديال الهجره الكنديه، بيرمي دو ترافاي. غتقول لي كيفاش غادي تعطينا هاد فكره قانونيه. شوفوا معايا مزيان هنا، هي كاين هادو كلهم برامج معموله للاجانب. شوفوها مزيان، ما نقدرش ندخل ليها كلها، انا عارفه نتوما غادي تبحثوا. الناس اللي كتهتم بهاد الامور هذه غادي تبحث راسها. انا نعطيكم شنو المهم عندي. تجي بطريقه لا استوفت فيك شي شروط. شوفوا معايا شنو هي هذه، ايفالياسيون دي ترافاي اغريكول ا تيتر بينيفول. جميله جدا هذه. اش كيقولوها بالعربيه؟ غيشوفوا واش تقدر تجي كمتطوع تخدم في فيرما، اون فيرم. العربيه صراحه نسيت عليها، المهم اون فيرم، فيرما بلا اون فيرم. الوغ مركز للفلاحه ولا مركز ضيعه فلاحيه، سيسا رجعت لي العربيه، سمحوا لي، ضيعه فلاحيه. نكليكيو عليها. هانتو كنعطي الناس اللي كيقولوا بون، انا كنهضر بغوفرنمون دي كندا. Programme mobilité internationale travailleurs sans permis de travail. ها هي قلتها في واحد الحلقه دو فوا. الناس جاتهم غريبه، جاتهم كيشكوا في كلشي. انا عارف القانون، و ميم طون الله يخليكم بالنسبه لسي ناس، راه هنا ما كنتيش محامي في كندا ولا نوتير ولا حاصل الاجازه ولا الماستر في القانون الكندي ديال الهجره، ما يمكنش تعطي استشاره قانونيه، ممنوع. كاين فرق بين الاستشاره وبين النصيحه. المستشار اللي عندكم في البلدان ديالكم كيعطي نصيحه، كيقول لك بون اون بو فير سا، ولكن الله اعلم ونساعدك. استشاره ممنوع. انا اتكلم معكم في هادشي قانونيا، الله يخليكم. مني كنقول شي كلام وربما كنقدروا نخطئوا في شي كلام شي كلمه، ولكن الامور راه موثقه، بحثوا فيها. ندخلوا الموضوع. ايفالياسيون، تقدر تجي من عندكم. غتقول لي كيفاش؟ غادي نقول لك كيفاش. البينيفول سوا لا ريزون برينسيبال لونتري او كندا. هادشي غادي تقراو، غادي ندخلوا لهادشي
Le travail dans une ferme ne peut pas constituer la principale raison de l'entrée au Canada. L'étranger doit avoir d'autres projets pour la majeure partie de son séjour au Canada. Oui. Il faut que le bénévolat soit البينيفولا هو التطوع بالنسبه للدول العربيه كيقول لك خصك تجي هنا لكندا كمتطوع ولكن يكون ماشي على التطوع وي سياحه او ميم طون غتقول لي ولكن السياحه ما يعطوناش فيزا وي غنقول لك الطريقه كيفاش غادي تاخذ فيزا وبالقانون كانت فيك الشروط دائما فيك الشروط كنأكد عليها. كاينين جوج الانواع ما غاديش نفصلوا في هذا الشيء. فيرم كوميرسيال ما يقدروش لانه خص يوظفك هذا تا هو راه موضوع كبير ديال لي فيرم كوميرسيال سيرتو في كيبيك وخارج كيبيك. وي كيجيبوا الناس كيجيبوا من المكسيك كيجيبوا من غواتيمالا كيجيبوا من دول اخرى ولكن كاين كيجيبوا من دول عربيه مغرب عربي لشي اختصاصات في هاد لي فيرم دابا نتكلم فيهم ما كيقدروش يعملوها دوك المكسيكيين ولكن شي ناس نعطيكم كلمه بصيره شي واحد عنده اختصاص في هاد الشيء ديال المواد الفلاحيه الرش هادشي ديال الحليب كيفاش كنقولوا كيفاش كتاليتيو بون هادشي ديال الابقار هادو ما كيجيبوهمش من المكسيك ومن لان ما كيعرفوش داكشي هادو كيعرفوا يديروا الجني ثمار لا ريكولت اما كيجيبوهم من المغرب العربي. وانا اكيد وغنقول لكم في مرحله قادمه ان شاء الله الطرق باش كتقدروا تقدموا على لي فيرم راه مهمه جدا. عندهم نقص على غاد فيرم خصها تكون اون فيرم ملي كتجي لهنا كوميرسيال نو عندي تكلمت فيها فيرم نون كوميرسيال. شوفوا مزيان باش ما نطولوش. En général, on entend par une ferme non commerciale, une ferme de famille. أكثريتهم هنا فيرمات ضيعات فلاحية كيكونوا ديال أصحابها يعني عائلات بحال في الدول العربية. حيت كاين هنا دي فيرم كوميرسيال كتكون ديال شركة قلال هادو كتكون ديال صاحبها. أنا كنعطيكم 90% الضيعات الفلاحية هنا مملوكة لأصحابها أصحابهم سي سا. Bon, une ferme fournit la plupart du capital de la main-d'œuvre ou la production إنتاج الفلاحي vise à subvenir aux besoins de base de la famille génère c'est ça. خصها تكون بلا ما نكثر في هذا الشيء باش ما نطولوش الفيديو خصها تكون مملوكة لأصحاب الملك c'est ça. Cette forme d'activité agricole est communément appelée agriculture de substance d'agrément aux familles. يعني جاتك شي واحد صاحب ضيعة فلاحية عطاك دار لك دعوة ماشي عقد عمل دعوة سمعوني مزيان قانونية اون انفيتاسيون باش تجي تساعدو ايام الصيف ولا الشتاء بون الاكثرية الصيف حتى الشتاء راه كيخدموا كيبقى تربية الابقار وبزاف الامور هما خدامين 24 سور 24. ملي كتسمعوا ضيعة راه ضيعة بحال كنشوفوا الافلام راه فيها الالاف فيها المئات الهكتارات راه ما عندناش ضيعة صغار كيتنقلوا بالسيارات كيتنقلوا بامور بلا ما نشرح فيها. يعطيك دعوه كتجي هنا بها كديها باش تاخذ فيزا فيزيتور لكندا غادي يعطيوك للسوفيتي الشروط ما يكونش عندك سوابق عدليه مرض معدي وعندك شويه الشروط في هاد كيفاش نقولوا يعني كتكلم فرنسيه ولا انجليزيه تتواصل ماشي دكتور تتواصل غادي تاخذو غتقول لي وكيفاش حنا هاد لا فيرم فكره جميله وي نمشيو للموقع ديال لي فيرم وتابليكي وتكومونيكيو ديريكتومون مع اصحاب هاد الضيعات كل وحدو. انا كنعطيك طريقه قانونيه باش تجي لان غادي يعطوك فيزا فيزيتور حيت عندك دعوه وملي كيعطيك دعوه سي اون انفيتاسيون هاد لا فيرم راه اوتوماتيكمون كيكون مسؤول عليك ماديا معنويا اكل شرب كلشي ليميغراسيون غتعطيك لان هو هذا كيكونوا دي جون كيتسماو في لا لوا اون سورس فيابل اي كريديبل فيابل اي كريديبل غادي يعطيوك. ها واحد انا عطيتكم هاد الفكره هادي وني فيها الشروط اسرع سيرتو في 2021 جونفي كنتمنى لكم الخير. ها وحده غتقول لي سيبوزون جينا فيزيتور خدمنا في الضيعه كاين جوج الحوايج جوج الامور غادي نشرحها لكم. لا جيتي وعجبتي مول الفيرما ودخلتي راه هو ما كيجيبش واحد راه كيجيب العشرات لان الفيرما راه عنده كيكون عنده 150 عامل باش نتفاهموا كل ضيعه وعجبتي راه كيقدر يدير لك وعد بالعمل وتبقى معاه
وتغير لو ستاتيو ديالك من فيزيتور بينيفولا متطوع الى مقيم قانوني بالقانون. ها هي غادي نخلي لكم لو سيت، واخا هذا لو سيت ماشي شي حاجه لانه سيت غوفرنمونتال. الفكره انكم اش خصكم ديروا، غادي نجيو لهنا نرجعوا لهنا شوفوا مزيان. بيرمي سيجور طومبورير تكلمت فيه، يعني إقامة مؤقتة. شكون كيدخل فيها؟ الزائر، بحال نتوما هاد الطريقة أنا بغيت تجيو بها، سائح، زائر، إتيديون طالب، ولا عامل مؤقت. هو هذا بيرمي سيجور طومبورير. Tu peux le convertir faire une demande de résidence permanente. من زائر لا لقيتي واحد بالبيع، اسمحوا لي، واحد بالعمل، عقد عمل، بروميس دومبلوا، كدير طلب على الإقامة الدائمة قانونيا. ها هو ما يكونش فيك جوج الحوايج، ما يكونش عندك، نقولوها دائما، ما تكونش ممنوع ان عندك مشكل مع الدوله هنا، ولا فيش اونتربروميتك شهاده السوابق، هادشي بلا ما نرجعوا ليه، ما يكونش فيك مرض معدي. بون هادو هو الشروط. كدير ان دوموند ديال بيرمي ايغالمون ريسبكتي زيكزيجونس، كدير طلب اقامه دائمه. جميله هادي، سمعوني الله يخليكم. دائما غادي نبقاو في بروغرام موبيليتي انترناسيونال، بروغرام دي ترافايور ايترونجي، غادي نمشيو فيزيتور كوميرسيو. تكلمت فيه في حلقه، قلت لكم الطريقه كيفاش تجيو الناس اللي فيها الشروط دائما باش تدخل لكم ترافايور. autorisation de travailler sans permis de travail. ها هي كتبان لكم، قلتها وعطيتكم الارتيكل ديالها، ورغم ذلك كاين شي ناس الله يهديهم كيشكوا في المعلومه، لان دائما الشك هو المبدا. حيدوا، ما كنعممش، ولكن الله يهدي الناس شي وحدين الله يهديهم. كنقول لكم في هاد موبيليتي انترناسيونال، لي فيزيتور كوميرسيو autorisation de travailler sans permis de travail. قلتها في واحد الحلقه ولقات ردود تاهي، الناس ما جاتهم غريبه شويه، كاين اللي يشكك في الامر، واخا انا كنعطي المصادر موثوقه او قانونيه، ورغم ذلك كيشكوا في الامر الله يهديهم. تفاصيل حنا ما مولفينش هنا في كندا باش تعرفوا واحد القضيه، هنا راه ما كاينش شي حاجه مصادق عليها، ليغاليزاسيون سا اكزيست با هنا في كندا الا في عقود ديال البيع والشراء ولا عند النوتار. اما مني كتعمل شي حاجه لا ما كنمشيوش نصادقوا عليها، وخصك تبرهن وتاكد. حنا عندنا شي حاجه كتسمى ان انغاجمون فيربال، يعني بالكلام والشهاده سيتو. هاي بروغرام دو موبيليتي انترناسيونال اوتوريزاسيون ترافاي سون بيرمي ترافاي، يعني انت لست محتاج لتصريح عمل باش تشتغل في كندا لا جيتي كوم فيزيتور كوميرسيال. كيدخلوا فيها بزاف الانواع. المهم عندي انا ان هاد لي فيزيتور ملي كيجيو هنا راه كنسموا شي حاجه بالقانون، يفون اكيرير ليكسبيريونس دو ترافاي كنديان. كتجي هنا فيزيتور كوميرسيال، كتقول لي اش تتكلم على هادشي، غنشرح لك علاش. ان ملي كتولي فيزيتور كوميرسيال، سوبوزون جيتي خدمتي في شي معرض سيارات ولا فلاحه، اي حاجه مثال، راكتي اون تران داكيرير ليكسبيريونس دو ترافاي كنديان. او ميم طون كدير ان شونجمون دو ستاتيو. هادشي هو القانون اللي فايد لا لوا، كنشرحهم لك ولكن بالقانون، ثغرات القانون. كدير une demande de travail, changement de statut, quoi, pour devenir un travailleur temporaire avec un permis de travail. Oui, pourquoi? Parce que vous avez respecté, vous avez l'expérience canadienne, une أهم حاجة هي expérience. و même temps ملي كتولي عندك تجربة وانت صافي 4 mois 5 mois عارف كلشي، كتابليكي، كتعرف المواقع ديال العمل، كدير صداقات، كتشوف فين ما مشيتي كيقول لك نوزومبوشون هي نوظف، كتابليكي كيقول لك وي، كتقول له وي، مي موا سوي فيزيتور كوميرسيال، كيسكو فو بونسي؟ يقول لك بون فوزافي لي كومبيتونس، كيعطيك اون بروميس دومبلوا. وي سي كوم سا، راه ماشي طاليان هادي، راه كندا. علاش؟ لان محتاجين بكل صراحه، راه فين ما مشيتي نوزومبوشون نوظف. علاش كنقول لكم هادشي؟ هادي ليغال وبالقانون. انا شرحتها لكم حتى علاش كنأكد عليها. الناس اللي فيهم الشروط هادو دائما كنتكلم معكم بالمصادر المؤقته والموثوقه والصريحه، لان هاي غوفرنمون دو كندا كنهضر معكم بالقانون. وشي وحدين الله يخليكم مابقاوش تقولوا لي راه شي مكتب الاختصاص، ما كاين حتى شي حاجه الاختصاص في الدول العربيه. اكثريتهم مستشارون ما عندهمش رخصه، وسولوا واش عنده الاجازه ولا
الماستر في القانون لا عنده يوريه لك، اللي ما عندوش هذا الشرط هذا لا يحق له اعطاء استشاره، ممنوع. كنتمنى هذه الحلقه تعجبكم، شكرا لكم، ما غاديش نطول فيها، الى اللقاء.